مرحبا يا أصدقائي، أنا دلوفان معي من قناة طرنويس. رجعت لكم فيديو جديد. راح ناخذ بهذا الفيديو الدورة G74، دورة التثقيب. نحن أخذنا بالدرس الماضي نظريا كيف نكتب أو كيف نبرمج دورة G74. في هذا الفيديو راح نشوف كيف نكتبها فعليا على الماكينة، طريقة كتابتها وتنفيذها. نقوم باختيار أبعاد الشغلة. القطر راح نعمله 60، والطول هو خارج الظرف، والطول كمان 60. نختار أداة القطع. أول شي راح أعمل عملية مسح لوجه الشغلة. إذا في أي زيادات راح تكون على الصفر، راح أبقى على الصفر، يعني في أي زيادات خارج الصفر زيادة راح شيلها. بعدين راح أجري عملية تثقيب. اختار هاي الأداة لتنظيف الوجه. وراح اختار هاي الأداة قطرة 22 ملم. راح نروح على البرنامج. قلنا بداية قبل كل برنامج نختار اسم البرنامج. على سبيل المثال عندي هذا البرنامج رقم 5. تاني خطوة قلنا نقوم بنقل الصفر من الخلف إلى الأمام. طبعا هي فعليا بالماكينة تم نقلها الصفر من الخلف إلى الأمام، والتغذية هي لكل الدورة أو لفة، والجي 00. راح أرجع أكتبها الجي 54. السطر اللي بعده البيانات راح تكون مترك الجي 21. إلغاء استبعاد نصف قطر أداة القطع الجي 40. السطر اللي بعده نسب للنقطة المرجعية لنقوم بتبديل أداة القطع أو اختيار أداة القطع. خلنا الجي 28 هي اليو 0 الدبليو 0. نختار أداة القطع T 0101، أداة لمسح عملية الوجه، عملية مسح للوجه. بعدها اختار السرعة الجي 97، الاس 600، اتجاه الدوران M03. هون نسينا نشغل سائل التبريد M08. بعدين عنا القطر هو 60. راح نروح جي 00 الإكس 60 الزد 0. نحن وصلنا هون. راح هلا نبدأ عملية المسح للوجه. راح نختار حركة بتغذية محددة جي 01 الإكس 0، والزد هي قبل 0، نعطيها تغذية 0.2. بس خلصنا. راح نرجع للنقطة المرجعية لنقوم بتبديل أداة القطع الجي 00 الجي 28 اليو 0 الدبليو 0. هون راح نقوم بتبديل أداة القطع M06، وفي منهم يكتبوا M6 لحالها بدون صفر حسب المشغل أو نظام الماكينة. T02 05 اتجاه أداة القطع. السطر اللي بعده راح نروح الجي 00. هون راح نستعمل أقصى السرعة لنروح على محور. العملية الثقب راح تكون في السنتر أو في المركز القطر، يعني هي 60، يعني راح تكون راح تكون على 30 60، يعني على الصفر. الإكس 0 الزد 5. قلنا بس الزائد تكون برات الشغلة والناقص جوا، معناته أنا راح أكون قبل الشغلة ب5 ملم، راح
تكون مسافة أمان. بعدين الجي 0.1 راح أجي على الزيت على الصفر على وجه الشغلة 0 زيت 0 تغذية 0.2. هلا هون راح يبدأ دورة التثقيف. الجي 74 الجي 74 الار هو مستوى الرجوع أو السحب، يعني ما راح مستوى الرجوع والسحب ما راح تكون مسافة كمان لاختزال الوقت، بس لكن نحن هون راح نعطيها مسافة بس لنشوف كيف بدها تصير. راح اعطيها 2 ملم. السطر اللي بعده الجي 74 الزيد هو عمق نهائي للقطع. الزيد عمق نهائي للقطع. الثقب، عملية ثقب. فعملية ثقب راح تكون ضمن الشغلة، لهيك الزيت راح تكون ناقص 60. العمق النهائي للثقب هو 60. الكيو قلنا هي مقدار القطع في كل شوط او مقدار الثقب في كل شوط. المقدار القطع في كل شوط وحدتها راح تكون ميكرومتر. لهيك اذا بدنا نختار 5 ملم في كل شوط تقطع، معناته راح اختار 5000 ميكرومتر. والتغذية 0.2. في هون شغلة، نحن عملية ثقب عادية، ما في عنا برغلة، ما في عنا فتح قلاوز أو شيء، نحن فينا نرجع بأقصى سرعة نخرج من الشغلة. فمرات للأمان فينا نختار بتغذية محددة نطلع برات الشغلة. راح نختار جي 0.1 الزيت نرجع على 5 ملم خارج مشغول الزيت 5 تغذية اف 0.3. بس طلعنا خارج مشغولة راح ننسب النقطة المرجعية 0 جي 28 اليو 0 الدبليو 0. بعدين نقف سائل التبريد M09، نوقف الظرف عن الدوران M05، ننهي البرنامج M30. هلا نشوف راح نقوم بالتشغيل. راح تجي توصل هون للصفر، تعمل المسح، بكون عملت لي يعني صارت للجهتين وبترجع. بس في هون نحن نسينا شغلة بالأداة القطع. في هون بالأداة القطع شايفين طولة الزيت، طولة يعني طويلة كتير، يعني هي وتتقرب على المشغول احتمال يصير اي تصادم. لهيك رح نقصها شوي، رح نقصها قدر الامكان. هي 230. اخر شي عنا هي 190. نروح نكمل البرنامج. هلا هون نحن فقط نقوم بإزالة الزيادات إذا كان في أي زيادات بالجول. فمعروف الجول اللي تيجي من عملية الصب رح تكون فيه زيادات، فنحن فقط نجري عملية مسح على الصفر، يعني في أي زيادات رح تشيل. هون راح يتم تبديل أداة القطع. شايفين قلنا هيك مشان ما يصير اصطدام بيناتهم. هلا هون وصلت لازم. هلا بلشت 74. شايفين هاي مستوى الرجوع، هاي 2 ملم. هاي الار هي مستوى الرجوع، لأنه راح تكون ضمن راح تكون في الرايش. وبمستوى الرجوع نحن لما نرجع بالأداة راح يدخل فيها سائل التبريد، تساعد على عملية القطع وتساعد على خفض حرارة الأداة. يعني لما بترجع أي الرايش فيها راح تطلع لبرا، لك هم تطلع لبرا. فمثل ما شايفين هون على الزيت كل مرة راح تقطع 5 ملم.
ترجع إعداد النقطة المرجعية، تم إيقاف الظرف، وتم إنهاء البرنامج. فهاي كانت الدورة G74 دورة تثقيب. فهاي الاختلاف اللي بينه وبين ال 84 و 83، إنه عملية الدخول والخروج راح يكون في عملية الخروج راح تكون بدون تغذية، إنما نستعمل أقصى سرعة، لكن في عمليات فتح القلاوز أو أي شيء راح يكون هناك تغذية محددة. إذا عجبك الفيديو استفاد الفيديو ما تنسى من لايك واشتراك في القناة. كان معكم تلوفان معي من قناة الطراويس.